اصنع معنا رحمة. أنا رانيا الحداد من قبري حيوري، واليوم عيد الفصح المجيد وعبارة عن قيامة المسيح. نسلق فيه بيض وبنعمل حلويات، واليوم جينا على الكنيسة لحتى نعيد بهالعيد المجيد إن شاء الله، يعني الله ينعاد علينا وعليكم بالخير. والله بنسوي كليشة بريوش حسب كل بيت وإيش بحب يعمل يعني، بس هي الضيافة الأساسية الكليشاية والبيض، البيض الملون. ايه هلا النهار العيد نجي اول شيء نصلي، بعدين بنروح على البيت بنحضر ضيافتنا، بتجي لجنة من الكنيسة بعدين بيعطوا هيك رمز من الكنيسة، والأولاد بيقعدوا بيبرموا من بيت لبيت يعني، بنتغدى ونقعد.